السلام عليكم، كيف نتوما؟ مزيانين بخير؟ كلشي مزيان؟ مسا عليكم. دونك نتوما الناس سيكسيون بي. ديجا شفت معاكم في جوج لي فيديو البلان دامورتيسمون ديغريسيف كيفاش كيخدموا الاستاذ ديالكم. بالنسبه للبلان دامورتيسمون كونستون ما كاين حتى شي مشكل. دونك نتمنى تكونوا عاودتوا لي زيكزارسيس ديالكم. دونك دابا غنمشيو نشوفوا الكونطابيليزاسيون دي زامورتيسمون كيفاش كيخدم الاستاذ ديالكم. طبعا الاستاذ ديالكم ما نزلكمش تي دي، يلاه كاين غير الكور هو اللي كاين، وغنحاول نشرح لي زابليكاسيون اللي كاين في الكور صافي. دونك نمشيو لهاد لابليكاسيون هادي غنبداو بها. عندك هنايا ان ماتيريال دو ترونسبور acquis le 5/11/2003 à 120 000 dirhams et amortissable en linéaire sur 5 ans. Comptabiliser les dotations 2003, 2004 et 2005. Donc طبعا les dotations aux amortissements كيتكونطابيليزاو دائما في لو 31/12. علاش؟ حيت هما كيتعتبروا parmi les travaux d'inventaire. دونك بالنسبه للدوتاسيون 2003 طبعا خصك حتى تحسب الدوتاسيون عاد تقدر تقولها في الجورنال. بالنسبه للدوتاسيون 2003 اولا هنا غادي نجي عندي الفالور دوريجين في او ولا كنقولوا الفالور دونطري في او 120 000 درهم. لا دوري دو في هي 5 ans. لو تو غيكون هو 100 على 500 على دوري دو في هي 20 c'est-à-dire 20% هو لو تو d'amortissement. Dotation 2003 sera de 120 000 valeur d'entrée multiplié par le taux d'amortissement 20% multiplié par n divisé par 12. كنقول كنحسب دوتاسيون صان n على 12 n هما الشهورة. هنا خصك تطرح على راسك السؤال تقول شحال الشهورة خدم لي الماتيريال في العام 2003، حيت دابا انت كتحسب دوتاسيون 2003. اذا هو تشرى في شهر 11 2003، يعني يخدم عندك 11 و 12 مزيان. دونك يعني شهرين، دونك غنضرب جوج على 12 عطيني 4000. دونك بالنسبه ليكريتور دوتاسيون ديجا كنتو تشوفوها معايا في لاكلاس كنظن ما علينا. اذا سهله دائما. هنا غنكون كنديبيتي كونت dotation d'exploitation aux amortissements, ça fait DEA, des immobilisations corporelles normalement. يكفي انك تخدم غير بالكونت 6193 dotation d'exploitation aux amortissements des immobilisations corporelles. وصاد ديالكم كيخدم بالسو كونت، بغيتو خدموا به ماشي مشكل، ولكن يكفيو انكم تخدموا غير بالكونت بركه حتى هي صحيحه. دونك يا اما نعمل DEA des immobilisations corporelles، يعني ما ندققش نخليها هيداك جينيرال يعني زيموبيليزاسيون كوربوريل، اولا نخدم هيدا اللي بغيتي. وفي كريدي دائما شنو غيكون عندي؟ غيكون عندي امورتيسمون دو ماتيريال على حسب الماتيريال اللي عندك. الا كان عندك ماتيريال اوتياج امورتيسمون دو ماتيريال اوتياج، كان عندك مثلا ماتيريال دو بيرو امورتيسمون دو ماتيريال دو بيرو. يعني دائما هنايا في كريدي هاد الكونط هذا لامورتيسمون كندقق كنبريسيزي. دونك هنا غيكون عندي امورتيسمون دو ماتيريال دو ترونسبور طبعا بالمونطون دو دوتاسيون اللي حسبتيه دابا عاد 2003 اللي هو 4000. بالنسبه لليبيلي دوتاسيون 2003 كافيه مزيان. اذا بالنسبه لعام 2004 2004 طبعا بالنسبه للدوتاسيون غادي نحسبها عاود لا فالور دونطري اللي هي قلنا 120000 ملتيبلي بار لو تو دامورتيسمون اللي هو 20%. طبعا 2004 شحال الشهور غيخدم لك؟ يخدم لك 12 شهر، يخدم لك عام كامل. والله تخاف 2003 في شهر 11 يلا خدم لك شهرين، هو في الطوطال خصو يخدم 5 سنين. اذا 2004 خدمه كامله. طبعا ملي غنضرب في 12 على 12 وسد ديالكم بلا ما كيزيدها، حيت 12 على 12 ديجا هي واحد صافي. دونك كتعطيك دوتاسيون هي 24000. ليكريتور ريست لا ميم، كتبقى يعني تا دوتاسيون ديكسبلوطاسيون زامورتيسمون سوا غتخدم هيدا سوا غتخدم دي زيموبيليزاسيون كوربوريل تخليها هيداك جينيراليزي. وهنايا غيكون عندك امورتيسمون دو ماتيريال دو ترونسبور. طبعا المونطون دوتاسيون 2004 اللي هو 24000. هنايا يكفي انك تكسب دوتاسيون 2004 مزيان. بالنسبه للعام 2005 عاود عام 2005 دوتاسيون ديالو عاود الفالور دونطري 120000 ملتيبلي بار 20%. حتى 2005 خدم لك عام كامل لان غيكون باقي ما كملش 5 سنين ديالو، باقي خصو يزيد يخدم. اذا بلا ما نضرب الاستاذ ديالكم ما كيضربش هنا في 12 على 12 يعني ديجا هي واحد قلنا. دونك تعطيك دوتاسيون 24000 لا ميم اكريتور صافي 24000 كيتبدل غير لا دات والليفيلي صافي. دوتاسيون 2005 هنايا وهنايا لو 31/12/2005 مزيان. اذا
صافي هذه الدوتاسيون كيفاش كتقول في الجورنال عاديه الصراحه اكريسيون بسيطه. دونك بالنسبه لامورتيسمون ديغريسيف هاد بلون دامورتيسمون هاد لابليكاسيون بالضبط ديجا كنت خدمتها معاكم في الفيديو بريسيدونت اللي كنت نزلتها لكم ديك المره. دونك هنايا بالنسبه للاستاذ ديالكم طبعا كما كنا ديجا هضرنا قلنا هادو هما لي زانويتي ديغريسيف يعني دوتاسيون ديغريسيف. صافي هاد الكونستون كنا كنحسبوه غير باش كنشوفوا واش الطو يعني شكون هو لو طو غوتوني ما علينا. اذا حنا ملي يكون عندنا لامورتيسمون ديغريسيف غنكونوا كنجوزوها في الجورنال بلي دوتاسيون ديغريسيف. دونك هنا كيقول لك كونطابيليزي لي دوتاسيون 2000 2001 اي 2004 ديجا عندك محسوبين. هاد دوتاسيون 2000 هي 16000، دوتاسيون 2001 هي 57600 و دوتاسيون 2004 هي 17074 باردون 17774. صافي مزيان. دونك طبعا دوتاسيون 2000 غادي نجوزها في 31 12 2000 الاخر العام 2000. هنا غيكون عندي دوتاسيون ديكسبلوطاسيون اوز امورتيسمون هي دي او ا دي زانستالاسيون تكنيك ماتيريال اوتياج. ويكفي انك مثلا تعمل عاود بغيتي تخدم مثلا دوتاسيون ديكسبلوطاسيون اوز امورتيسمون دي زيموبيليزاسيون كوربوريل كافيه بركه 6193 مزيان. في الليبيلي غيكون عندي امورتيسمون دي زانستالاسيون تكنيك ماتيريال اوتياج. وهنا تقدر تخدم بهذا غير بماتيريال اوتياج تقدر تعمل غير امورتيسمون دو ماتيريال اوتياج لان انت ديجا عندك الماشين في ليكزارسيس ديالك. صافي يعني ماتيريال اوتياج. صافي بغيتي تخدم انستالاسيون تكنيك ماتيريال اوتياج خدم بها لان راه ديجا ماتيريال اوتياج في بارتي دانستالاسيون تكنيك ماتيريال اوتياج يعني كينتمي انستالاسيون تكنيك ماتيريال اوتيج. مزيان. دونك هنايا كما كتشوفوا دي او ا دي زيموبيليزاسيون كوربوريل او لا بغيتو تخدموا فحالو. وهنايا امورتيسمون دانستالاسيون تكنيك ماتيريال اوتيج ولا امورتيسمون دو ماتيريال اوتيج. مزيان. اذا هنايا مونطون دوتاسيون 2000 كان عندك هو 16000 ياك. ها هو كما كتشوفوا هنايا جبنا ان بلون دامورتيسمون ديجا كنا حسبناها لانويتي ديغريسيف طبعا هي 16000 ها هي. مزيان. بالنسبه للعام 2001 العام 2001 طبعا دوتاسيون ديالو عاود كتعندك في البلون دامورتيسمون دابا عاد كنا كشناها ها هي 57600. دونك هنايا غادي نعمل عاود نفس ليكريتور هي نيزا ما كتبدلش. صافي دوتاسيون مع لامورتيسمون ما تنساوش لي نيميرو دو كونط طبعا. دونك هنايا 57600 هو المونطون دوتاسيون ديغريسيف اللي كاينه في بلون دامورتيسمون بالنسبه للعام 2001. نفس ليكريسيون غتكون عندي في 2004 طبعا دوتاسيون ديكسبلوطاسيون اوز امورتيسمون دي زانستالاسيون تكنيك ماتيريال اوتياج او لا قلنا دوتاسيون ديكسبلوطاسيون اوز امورتيسمون دي زيموبيليزاسيون كوربوريل مع في الكريدي امورتيسمون ديتمو يعني انستالاسيون تكنيك ماتيريال اوتياج ولا امورتيسمون دو ماتيريال اوتياج كافيه. صافي. دونك مونطون دوتاسيون 2004 كان عندنا هو 17774 ها هو نرجعو نشوفوه ها هو 17774. مزيان. دونك دابا غادي نمشيو نشوفو لو كا دو سيسيون دي زيموبيليزاسيون ملي كنبيعو لي زيموبيليزاسيون ديالنا شنو هما لي زيكريسيون د سيسيون اللي كنجوزوهم. اذا بالنسبه للبروف ديالكم انا شنو نعمل بالنسبه للبروف ديالكم في هاد البارتي هادي هضر على لي زيموبيليزاسيون نو امورتيسابل و امورتيسابل يعني ملي كنبيعو شي ايموبيليزاسيون اللي هي امورتيسابل وملي كنبيعو شي ايموبيليزاسيون اللي هي نو امورتيسابل شنو هما لي تريتمون كونطابل اللي كنعملو. دونك هنا نورمالمون كما كنعرفوا ديجا كنت هضرت لكم عليها في لا كلاس لي زيموبيليزاسيون لي كونط كلاس جوج كاملين بهم امورتيسابل كاملين بهم عندهم امورتيسم. لي زيموبيليزاسيون امورتيسابل هما اللي عندهم لامورتيسم سوف 3 زيموبيليزاسيون من غير واحد 3 اللي كنت هضرت لكم عليهم. شكون هما الفون كوميرسيال والتيغان والتي بي تيتر دو بارتيسيباسيون. صافي 3 لي زيموبيليزاسيون ما عندهمش لامورتيسمون كيتسموا لي زيموبيليزاسيون نون امورتيسا. اذا لو بروميير كا اللي غنمشيو نشوفوه هو هاد لابليكاسيون هادي غنشرح بها. دونك غنشوفوا لو كاد لي زيموبيليزاسيون نون امورتيسابل ملي كنبيعوا شي ايموبيليزاسيون نون امورتيسابل. صافي او ديجا كيقول لك هنا كيقول لك كونستاتي لا سيسيون او مومون دو لوبيراسيون يعني في لا دات دوبيراسيون في نهار السيسيون بار لو ديبي دو كونت دو تريزوري يعني لا بنك ولا لا كيس حنا غنشوفوها في هذا في الجورنال اي بار لو كريدي دو كونت برودوي دو سيسيون دي زيموبيليزاسيون ما علينا. دونك ومن بعد كيقول لك غادي ندوزو السورتي في الاخر د العام. حنا غادي نشوفوها دابا. اذا une entreprise a vendu un terrain le 3 mars M pour une somme de 150 000 dirhams payée par chèque.
اذا لونتربريز باعت واحد التيرا، لاحظتوا التيرا هي واحد ليموبيليزاسيون نو امورتيسابل، ما عندهاش الا امورتيسمون. بعتو 3 في شهر 3 العام ان، بعتو ب 150,000 درهم. كيقول لك لو تيرا اي تي اكي اليا 10 ans، يعني هاد التيرا هذا غادي 10 سنين باش تشرى بواحد الثمن 100,000 درهم، يعني 100,000 درهم هي الفالور دونطري ديال التيرا. ما علينا. passer les écritures comptables nécessaires, les écritures de cession. Fad le cas le cas de l'immobilisation non amortissable. Donc la première écriture il y a l'écriture de cession. طبعا فوقاش كتكون في la date de cession. Ça fait au moment de cession. فوقاش بعتي 3 في 3 ان 3 في 3 ان غندوز l'écriture de cession. طبعا غنديبيتي كونت بونك. علاش؟ حيت انا كنبيع باغ شيك، غنتخلص عن طريق الشيك، يعني لا بونك يدخلوا لها الفلوس غتزاد لا بونك في الديبي 5141. هي في الكريدي طبعا غيكون عندك واحد الكونت اسمه برودوي دو سيسيون دي زيموبيليزاسيون، وهنا سا ديبون واش كتبيع انتينا تيغا، واش كتبيع فون كوميرسيال، واش كتبيع تي بي مثلا. دونك انت كتبيع التيغا يعني واحد ليموبيليزاسيون اللي هي كوربوريل، دونك كونت غيكون اسمه برودوي دو سيسيون دي زيموبيليزاسيون كوربوريل 7513. اذا كنتي مثلا كتبيع تي بي titre de participation غيكون عندك برودوي دو سيسيون دي زيموبيليزاسيون فينانسيير 7514. صافي مزيان. طبعا ليكريتور دو سيسيون هذه دائما باش كتجوز بالبري دو سيسيون. دونك حنا راه ديجا قال لك باللي بعنا ب 150,000 درهم، اذا 150,000 درهم هو لو بري دو سيسيون اللي غنجوز به ليكريتور دو سيسيون. هنا في اللي بالك في انك تعمل لي غير سيسيون بوحدها صافي مزيان. دونك لو كاد سيسيون ما راه ماشي غير ليكريتور دو سيسيون، كنهضر على لي زيموبيليزاسيون نو امورتيسا. عندك جوج لي زيكريتور. شنو هما؟ غتعمل لي ليكريتور دو سيسيون. انت بعتي نهار 3 ان ياك مزيان، نهار 3 ان غنعمل السيسيون. في الاخر هذا العام هذا اللي بعت فيه، يعني في الاخر العام ان في 31 12 ان غنجوز واحد ليكريتور اخرى كتسمى ليكريتور دو سورتي. كيفاش كتكون هاد ليكريتور دو سورتي؟ سهله. هذيك لي موبيليزاسيون غنهبطها نكريدي صافي. شنو هي لي موبيليزاسيون ديالي في هاد لوكا؟ هي تيغا، ها هي عندك في كريدي مزيان. دائما غيكون عندك واحد الكونت اسمه في ان ا دي زيموبيليزاسيون، وهنا عاود سا ديبون شنو كتبيع انتينا، واش كتبيع التيغا ولا الفون كوميرسيال ولا التي بي. كنتي كتبيع الفون كوميرسيال في ان ا دي زيموبيليزاسيون انكوربوريل سي دي، كنتي كتبيع التي بي في ان ا دي زيموبيليزاسيون فينانسيير سي دي. ولكن حيت دابا انا كنبيع التيغا في ان ا دي زيموبيليزاسيون كوربوريل سي دي. صافي ها هو النيميرو كونت عندك هنايا. واضح؟ صافي واضح ياك مزيان. بالنسبه لهذا الكونت هذا كاين واحد لافوت هنايا، ما خصهاش تكون 61513. رد البال هذا الواحد هذا ما خصوش يكون، خصو يكون نيميرو دو كونت 6513. صافي كاين واحد لافوت هنايا ما علينا. دونك هاد ليكريتور دو سورتي باش كتجوز دائما يعني بالنسبه لي زيموبيليزاسيون نو امورتيسابل كنهضر دائما ليكريتور دو سورتي ديالو كتجوز بالفالور دونطري. صافي الفالور دونطري فين هي لا فالور دونطري؟ هو ديجا قال لك بلي لو تيغان اي تي اكي il y a 10 ans au prix de 100,000 درهم. راه ديجا تشرى هذه 10 سنين بواحد الثمن 100,000 الدرهم. اذا هي لا فالور دونطري بها غنجوز ليكريتور دو سورتي. فوالا دونك دابا بالنسبه نمشيو دابا نشوفوا لي زيموبيليزاسيون امورتيسابل كيفاش، يعني ملي كنبيعوهم شنو هما لي زيكريسيون اللي غنكونوا كنعملوا. اذا نورمالمون هنا الاستاذ ديالكم شنو كيعمل؟ كيجي دونك كيقول لك كنجوزو دوتاسيون كومبليمونتير، يعني كاين 3 لي زيكريسيون، وكاينه السورتي كونستاتاسيون دو لا في ان ا يعني السورتي، وكاينه ليكريتور دو سيسيون. مع العلم انه الترتيب ديالهم نورمالمون ما كيكونش هيدا، يعني خصنا نحترموا الترتيب ديال لي دات. ما علينا نشوفوا هاد لابليكاسيون هادي. دونك اون انتربريز ا اكي ان ماتيريال دو بيرو او بري دو 86,400 درهم تي تي سي. رد البال انا تي تي سي لو 1er juillet 2003، يعني في 1/7/2003. durée de vie probable 5 ans et amortissable en linéaire. يعني عندها 5 سنين غادي تعيشها وكتامورتا يعني لينييرمون. سو ماتيريال اي فوندو، هاد الماتيريال غادي يتباع فوقاش لو 1er septembre 2005، يعني غيتباع في 1 شهر 9 2005 بوغ ان بري دو 58,000 درهم اور تاكس. غنبيعوه ب 58,000 درهم اور تاكس payé au comptant par chèque bancaire، يعني غنتخلصوا فيه عن طريق شيك بانكير. تي في 20%. صافي عطاكم هنايا لا تي في. مزيان. اذا ريغولاريزي سيت سيسيون، يعني هاد السيسيون هادي خصك تجوزها لي في الجورنال. اذا بالنسبه للبروف ديالكم قلنا يعني ديك نورمالمون يعني لي زيكريتور هادو خصهم يكونوا مرتبين. هانتوما كتشوفوا هنايا جان 31 12 2005 بدا بها هي الاولى، عاد غيجي 1
9/2005 عاد غيجي واضح، يعني بدا في 31/12/2005 ها، عاد جا 31/12/2005 عاود السورسي، عاد ديك الساعه جا هذا جا السيسيون 1/9/2005. نورمالمون خصنا في الجورنال يعني اون سان دو لونتربريز كنحترموا لي دات، ميمكنش انا نجوز انا ليكريتور د واحد مثلا د 12 شهر 5 وموراها نرجع نجوز انا ليكريتور د شهر 9، ميمكنش، سي امبوسيبل واضح. اذا انا غنحاول نشرح نورمالمون باللوجيك اللي كنعرف. دونك نتوما بغيتو تتبعوا الطريقه الاستاذ ديالكم تبعوها صافي، ولكن راه انا كنقول لكم اصلا راه كنقول لكم تبعوا طريقه الاستاذ ديالكم هي، ولكن بالنسبه لهاد القضيات لي دات راه ميمكنش، راه سي امبوسيبل، لي دات خصهم يكونوا مرتبين في الجورنال. ما علينا. دونك لا بروميير اكريتور اللي غنبداو بها هي ليكريتور دو سيسيون. دابا حنا كنهضروا على لو كاد دي زيموبيليزاسيون امورتيسابل اللي عندهم لامورتيسمون صافي، كما كنهضروا دابا على ماتيريال دو بيرو. اذا بعته فوقاش بعته في 1/9/2005. اذا ليكريتور دو سيسيون كنبدا بها هي الاولى، غنجوزها في نهار السيسيون 1/9/2005. باش بعتيه عن طريق الشيك بونكير قلنا قبيلات ياك، عقلتوا عليه، ها هي باغ شيك بونكير مزيان. دونك انا غادي نعمل بونك، لا بونك ديالي غيدخلوا لها الفلوس مزيان، بونك في الديبي. دونك هنا رد البال الاستاذ ديالكم في لي زيموبيليزاسيون امورتيسابل في السيسيون كيدخل حتى التيفيا، يعني على اساس اننا حنا غنبيعو غنشبرو التيفيا واضح مزيان. اذا نتوما غتبعوا الاستاذ ديالكم في هاد القضيه هادي. دونك هادو ايموبيليزاسيون امورتيسابل. اذا بونك مع من؟ اولا غنعمل واحد الكونط برودوي دو سيسيون دي زيموبيليزاسيون على حسب واش كوربوريل ولا انكوربوريل ولا فينونسيير، على حسب فين شنو كتبيع مزيان. اصلا دابا قلنا هنايا شنو غادي يكون عندي ماتيريال دو بيرو، اذا كوربوريل برودوي دو سيسيون دي زيموبيليزاسيون كوربوريل مزيان. مع من؟ مع ايطا تيفيا فاكتوري طبعا، يعني حنا كنبيعو حنا غنشبرو الفلوس، اذا ايطا تيفيا فاكتوري صافي مزيان. دابا كيبقى المشكل في لي مونطو. هانتينا دائما شتي هاد الكونطا دا برودوي دو سيسيون عطيه بري دو سيسيون اور تاكس، عطيه الثمن ديال البيع اور تاكس. بشحال بعتي نتينا؟ بعتي ب 58,000 درهم اور تاكس، اذا غادي نجيو غنعطيه 58,000 درهم. ايوا التيفيا كشحال نحسبوها؟ شبا لي ديك 58,000 درهم اور تاكس وضربها في 20%، غتعطيك مونطون التيفيا اللي هو 11600، غتعطيك 11,600 مزيان. اذا حنايا شحال يدخل لنا فلوس من البنكه؟ يدخل لنا 58,000 زائد 11,600، دائما البنكه كيدخلوا لنا الفلوس كاملين التيفيا بكلشي، دونك 69,600 درهم. شحال نكتب هنايا في الليبيلي؟ غنكتب سيسيون، يكفي انني نكتب سيسيون بوحدها مزيان. عاد غتجي دابا شنو لا دوزيام اكريتور؟ شكون هي؟ لا دوتاسيون كومبليمونتير. دوتاسيون كومبليمونتير هي الدوتاسيون د العام اللي تباع فيه الماتيريال واضح. فوقاش غنجوزها؟ غنجوزها في 31/12/2005 حتى كيتكمل ديك العام، عاد كنجي في الاخر ديالو كنعمل دوتاسيون كومبليمونتير. ايوا هاد الماتيريال هذا الماتيريال دو بيرو فوقاش تباع لك نتينا؟ فوقاش بعتيه؟ ماشي بعتيه في 1/9/2005 يعني خدم لك شي حاجه في 2005 ولا لا؟ طبعا خدم لك شهر 1 و2 و3 و4 و5 و6 و7 و8، ولكن هنا رد البال ما تحسبليش شي شهر 9. علاش؟ حيت نتينا بعتي نهار 1 في 9، كنتي غا بعتي نهار 2 في 9 ولا نهار 3 في 9 كنت غنحسب شهر 9 كامل، ولكن انا 9 ما خدم لي فيه حتى نهار، لان النهار الاولاني بعته صافي، يعني هو يخدم لي 8 شهور في 2005. اذا كاينه الدوتاسيون. دونك غنجي نحسب دوتاسيون فالور دوريجين، يعني هي الفالور دونطري اور تاكس. رد البال دابا نتينا هنايا عطاك بشحال شريتيه؟ شحال؟ 86,400، ولكن هذيك راه تي تي سي، كاش غادي ترد عليه اور تاكس؟ قسمها على 1.2، يعني نقسمها على 1 زائد طو تي في، شحال كتعطيك؟ 72,000. ها هي الفالور دونطري اور تاكس. الطو طبعا هو 20% حيت راه ديجا عنده 5 سنين في لا دوري دو في. دونك دوتاسيون 2005 يعني دوتاسيون كومبليمونتير، دوتاسيون العام اللي تباع فيه الماتيريال، غتكون هي la valeur d'entrée hors taxe 72,000 multiplié par 20% multiplié par 8 divisé par 12، غنضربها في 8 على 12 لان هي خدمت لي غير 8 شهور في 2005، غتعطيك 9600. دونك هنايا dotation d'exploitation aux amortissements des mobiliers matériels دو بيرو املاجمون ديفير هو كيخدم هيدا بالسو كونت، ولكن نتوما انا قلت لكم تقدروا تخدموا غير دوتاسيون ديكسبلوطاسيون زامورتيسمون دي زيموبيليزاسيون كوربوريل، يعني غير 6193 كافيه. هنايا يا اما تعمل لي امورتيسمون دو موبيلي ماتيريال دو بيرو املاجمون ديفير، يعني
هذا الكونت الكبير، اولا تعمل لي امورتيسمون دو ماتيريال دو بيرو. تقدر تعمل لي امورتيسمون دو ماتيريال دو بيرو، غتكون هي 28353 غتزيد واحد الجوج هنايا. صافي مزيان. طبعا دوتاسيون ديال العام 2005 هي الدوتاسيون ديال العام اللي تباع فيها الماتيريال، يعني كتسمى دوتاسيون كومبليمونتير، كنكتبها في ليبيلي. مونطون ديالها هو 9600. باقا واحد ليكريسيور اخرى، يعني في لو كا دي زيموبيليزاسيون امورتيسابل حالة السيسيون كاين ثلاثه د لي زيكريسيور اللي غادي تجوز لي منهم. دونك الاولى هي السيسيون، الثانيه هي الدوتاسيون كومبليمونتير اللي كتشوفها هنايا، والثالثه هي شنو قلنا هي السورسي. السورسي فوقاش كتكون؟ حتى هي في الاخر د العام اللي تباع فيه الماتيريال في 31/12/2005 غتكون. شنو غتعمل؟ سهله. اولا غتجي لنا شنو غادي تعمل لي؟ غادي تعمل لي امورتيسمون دو موبيليي ماتيريال دو بيرو امناجمون ديفير، او لا انا قلت لك تخدم لي بامورتيسمون دو ماتيريال دو بيرو 28352 نزيد لها جوج هنا. مزيان. دونك هنا رد البال، هاد لامورتيسمون هذا خصك تمشي تحسب الكومول لامورتيسمون من النهار اللي بدا الماتيريال حتى النهار اللي وقف. راه نرجعو نشوفو كيفاش غنحسبوه. عانتينا فوقاش شريتي الماتيريال؟ شريتيه في 1 جويلية 2003 ياك؟ مزيان. اذا غنحسب له الكومول دامورتيسمون من 1 جويلية 2003 حتى 1 شهر 9 2005. اذا شحال الشهور عندك في 2003؟ 2003 غادي يكون عندك شحال؟ جويي كامل، طبعا هو تشرى في 1 جويي، يعني جويي اوت سبتمبر اوكتوبر نوفمبر ديسمبر، يعني عندك 6 شهور. 2004 كامل 12 شهر. 2005 شحال قلنا؟ غيتباع في 1/9، يعني يخدم لك غير 8 شهور. 9 ما يخدموش 8. اذا في التوتال شحال خدم لك الشهور؟ 14 و12 24 26 شهر. اذا كيش غادي نعمل دابا نحسب انا الكومول دامورتيسمون؟ نسينا، هو راه ديجا كيحسبوا هنايا، هو دونك هو قال لكم 26 شهر. اذا هنايا الفالور دونطري اللي هي 73000 اور تاكس، حنا كنعطيوها لنا تي سي. رد البال رديناها قبيله تي اور تاكس، ملي قسنا لها 1.2 عطاتنا 72000 الدرهم. هي نضربها في 20% ونضربها في 26 على 12 عطيني 31200. صافي هي اللي غتكون عندك هنايا. هي 31200. مزيان. وهنايا خلي واحد ليسباس دائما واجي وعمل لي اسم ديك لي موبيليزاسيون اللي نتينا كتعمل لها السورتي. هي ماتيريال دو بيرو ياك. باش كيخرج هذا دائما لي موبيليزاسيون ملي تعمل لها السورتي ملي تهبط كريدي خرجها بالفالور دونطري ديالها اور تاكس، ماشي تي تي سي، اور تاكس هي ديك 72000. واضح؟ اذا دابا واش كاينه في فين او لا؟ طبعا اصلا جيتي عملتي غير هذه وهذه ما كاينش اللي كيلي ب 31200 مع 72000. اذا كاينه في فين دونك عاد ديك الساعه غنجي نعمل فين دي زيموبيليزاسيون. طبعا حنا عندنا ماتريال دو بيرو، اذا فين دي زيموبيليزاسيون كوربوريل سي دي. صافي شنو كتساوي فين هي فالور دونطري 72000 ناقص الكومول دامورتيسمون ناقص 31200 كتعطيك 40800 40800. صافي اذا ثلاثه لي زيكريسيور كاينين في لو كا سيسيون دي زيموبيليزاسيون امورتيسابل. صافي دونك حاولوا تعاودوا هذا الشيء هذا، وديك الساعه قبل ما نشوفوا الاستاذ ديالكم واش غادي ينزل شي تديات ولا والو. صافي يلا الله يعاونكم الله يوفقكم.